صافي، حنا يلا خرجنا من الدار، جبتونا ماشيين نجيبو كيكه وما غنطلعو نيشان للصالون نعدلو ميك اب ان شاء الله. خصني نوريكم outfit، ولكن الشتا. وصلنا مع عند السيد، راه ناخدو معنا الكيك. شي قريب باش ترجع. خديت من عندها هاد ال passe ديالي ودابا ماشيين للصالون. C'est bon، وصلت للصالون. دابا غنمشيو نعدلو ال shooting. عندنا الروينو هنا، كيك، ومهم داكشي اللي غنحتاجو. هذه هي الكيك، ما جاتش صراحة كيفاش ما بغيت، ولكن انا جاتني السخط، عمره في حياتي وقع لي بحال هذا الطرف، قسما بالله لا عمره وقع لي في حاله. المهم تيسرت. انا صحيح ناخذ الورد، ناخذ شي بوكي، شي حاجة هيدا simple. هيك جوزيني وين. شكرا، يعني يخطيك، الله يرحم والديك. يلا كناكل، نهار كامل ما كليتش. المهم كنرد الجوع قبل ما نبداو التصوير. المهم نضطر غنجمعو حنا وبنات وناكلو هادشي. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. كتبان شي حاجة زوينة الصراحه. عندك يطيح لك داكشي عندك. شدو شدو، حطي حطي حطي. ما يمكنش ما داق شحال مزيونه والله، بشهادة البنات كتهبل والله. المهم والله ماشي اشهار، ماشي كذوب ولا، والله الا ما داق مزيون، واخا المنظر ما مساعدش، ولكن كاينه. شكرا بزاف اختي امنيه. النهار ديالنا سالا الحمد لله، واخا كانوا بزاف د العقبات، بزاف بزاف بزاف. المهم مازال نبارطاجي معكم بزاف د الحوايج. الا بغيتو تعرفوا اكثر مثلا عطيتكم story time، قولوا هادي. يلا بسلامة. هذه اخر partie اللي هي ال partie ديال les cadeaux. غنبارطاجي معكم les cadeaux اللي وصلوني. وبالمناسبة قبل ما نبداو كنبغي نشكر اي واحد تفكرني، مهما كانت الحاجة بسيطة، وهادشي كيعني الكثير بالنسبة ليا. وبس كده، يلا نشوف. ما عرفتش صراحة واش نبدا بال cadeau اللي خديت انا لراسي ولا نبدا لكم بداكشي اللي وصلني. OK، غنبداو بداكشي اللي وصلني. ال cadeau اللي خديت لراسي نخليوه هو الاخير. ومعنا اول cadeau. انا صراحة déjà شفت les cadeaux كاملين، déjà فتحته. هذا طب عجبني، cute. بالمناسبة هذه من التصاور اللي كنت درت في ال shooting، عاد كتحمق وعرفتي تخسر. والثاني cadeau هو هذا، هاد الحلاوة هذه. فيها تصاور mini photos. صراحة واعرين، qualité كتحمق. وشكرا بزاف بنيته اللي جابت لي هادشي. شوفوا وريت لكم غير هادوك اللي وجهي مغطي فيهم. déjà جا معاهم هاد الخيط وجات معاهم واحد الحاجة cute. هادو مقيبطات باش نعدل ديك الخيط. انا عدل. عارفاكم غتقسيوني، فين نقدروا نجبروا هادشي، cadeau mini photos. المهم. اخلي لكم contact ديال البنت احلم، عندها داكشي كيحمق صراحة وبنيتها الثقه، ماشي اشهار وانما غير بغيت ندعمها وصافي، يعني هي صاحبتي وتستاهل. ها هو مزيانه صراحة، ماشي style ديالي ولكن كتبان زوينة، عجبتني. وهذا هاد cute، هاد ال cadeau cute. هنا كاينه parfum perfume. اوه حبيت ال packaging. مزيونه عجبتني. حليلو واش كاين. وخامس cadeau هو هذا من عند صاحبتي of course. يا تمير مراية كتحمق. ومعاها هذا في ال marron، عارفاني كحمق على ال marron. وانا من الناس الصراحة اللي كيعجبوني الكتوبه، ما كنتش متوقعه صراحة يوصلني كتاب cadeau في عيد ميلادي، but it happened. صراحة ما عندي حتى شي فكرة على الرواية، حاجة وحده اللي كنظن انه اجزاء. ف الا كنتو كتقراو نفس الكتاب او لا فيت لكم قريتوه قولوا لي شنو الفكرة ديالو، بارطاجيو معايا. مازال هذا ال cadeau. شكرا حيت فكرتيني، ولكن ما نقدرش نبارطاجي معاكم. قولوا لي نتوما شنو كتظنوا غيكون هنا. وصلنا للفقرة تكونوا كتستناوها، هي باش تشوفوا ال cadeau اللي خديت لراسي. المهم غنشوفوا كاملين. Close your eyes and now you can open it. كما كتشوفوا هذه déjà كنت بارطاجيتها معكم في part 1، كنت عدلتها بيدي ما شاء الله. فحتى نتوما الا بغيتو بحال هادي، ماشي اشهار، ما كنديرش اشهار راسي، ما يحتاجش انا نعمل اشهار، خدمتي تعمل لي اشهار. ولكن المهم الا بغيتو شي حاجة بحال هكا تواصلوا معايا، بصح نخلي لكم page انستغرام. This bag, this cute bag كتحمق، شفته ما قدرتش نتحمل، ما قدرتش نجيب هنايا وهنا. مزيون واعر صراحة والله. وهاد السويعه هادي حمقتني، واللون اللي كنت باغا والدرجة اللي كنت باغا كتهبل. المهم الا غتسقسيوني منين خديتها، خديتها من تيمو. صدقت فنه والله، فنه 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 بزاف. اللي بغى يعرف شي معلومات على تيمو ولا شي حاجة، انا حاطه déjà فيديوهات قبل تفرجوا فيهم. بس كده الفيديو ديالنا كيكون سالا، نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. قولوا لي واش حبيتوا ال vlog، قولوا لي شنو اكثر partie عجبتكم في هذا ال vlog. ما تنساونيش طبعا من الحب ديالكم في التعاليق، وطبعا ما تنساوش subscribe. وهادشي اللي كاين. السلام عليكم، نهاركم مبروك، في امان الله وحفظه، سلامه.